فجأة بدون مواعيد سابقة قررت أسيب المكان وسافر. معرفش جاتلي منين الفكرة، قررت أروح أي مكان بعيد جايز ألاقي شغل هناك، وكلها كام سنة وهرجع إنسان جديد قادر أتجوز أو حتى قادر أصرف على البيت، قادر أحقق حلم المبني في خيالي. الغربة صحيح مأساة وعمرها ما كانت اللي في بالي، قررت أخرج للنور يمكن ألاقي الحل. في الغربة شغل ليل ونهار والتعب باين على وشك، الثانية في الغربة عبارة عن ذل مهدود حيلك عشان خاطر تلم قرشك. كنت بقول مش هكمل فيها كل يوم وارجع لحضن أمي وبلد أكيد أولى بيا، ازاي هنسى دموع أمي وأنا بلم الهدوم عشان تتحط في آخر شنطة وماشي، ازاي هنسى دموع عينيها ساعة الرحيل أو في التليفون، ازاي هنسى في يوم إن قدرت أسافر وكنت بمسح دموعها بإيدي. كنت بواسيها ساعتها، كنت بقول لها سنتين وراجع، سنتين ومش هسيبك تاني، سافرت وما كنتش بحسبها وإن عدى سنين وبرضه فضلت واسيها إن راجع خلاص السنة دي. في يوم من الأيام قلت خلاص كفاية، نويت أرجع لبلدي، قلت أعملها ليها مفاجأة، حجزت أول طيارة ونزلت أجري، بجري في الشوارع مش حاسس، كأني طفل بريء في اللفة. وأول ما دخلت شارع بيتنا لقيت الناس بتعيط وحزينة وأنا مش فارق معايا ولا حتى اهتميت أسأل، أنا بس محتاج أشوف أمي. صحيح وحشاني، كملت جري كملت جري وفجأة وقفت من الصدمة، ساعتها لقيت جنازة أمي مقابلاني. ملعون كل حاجة تخلي الإنسان يبعد عن أبوه وأمه، كل اللي سافر كان فاكر إنه هيلاقي كنوز مستنياه، كل اللي سافر راح ورجع لقى ناس كتير مفارقاه. صحيح هتلاقي فلوس في الغربة بس مش هتلاقي حد يحس بيك، مش هتسمع كل يوم الصبح دعوة، مش هتلاقي حد ياخد بإيديك لو في يوم تعبت أو دموعك نزلت في خنقة. افهم يا عبيط، ما انت وحيد في الغربة، محدش بيحس هناك بالتاني، وهتفضل طول عمرك ندمان يوم ما فكرت تسافر بلد مش بلدك، بلد ما تعرفش فيها أي إنسان. هتكون مشتاق ساعتها لأحبابك كانوا ليك في يوم أقرب من أي مكان. دلوقتي تقدر تقولي الفلوس هتنفعك بإيه؟ هترجع لك اللي راح منك، هترجع لك اللي راح منك، هتعرف في يوم تنام لما تحط دماغك على المخدة، هتعرف تنام لما يجي في بالك كلام أمك وكلمتها ليك ارجع يا ابني كفاية، وانت مش فارق معاك وكل شوية عمال تواسيها. والله والله ده انت وقعادك مع ابوك وامك في البيت البسيط يساوي ملايين الدنيا، احسن من الغربة وفلوسها الكتيرة. صحيح في حاجات ضاعت مني فجأة، في حاجات كتير ما عشتهاش، في عمري اتسرق مني وانا بسيب في التراب في البلد الغريبة، مثلا القعدة وسط أهلي وأبويا وهزاري وضحك الكتير معاه، كلها حاجات عدت وما حسيتش بيها. كنت ساعتها أناني، كنت بستحمل المآسي في البلد الغريبة ونسيت هناك الضحكة ونسيت إن عاوز أخلص المدة. سنين جابت سنين واتسرق عمري في لحظة، سنين جابت سنين واتسرق عمري في لحظة، ونسيت أطمن أمي في يوم وأرجع لها من البلاد بره. بعتذر ليك يا أمي، بعتذر ليك يا أمي، عمري ما ألاقي حضن دافي غيرك يضمني ويطبطب علي. كنت غلطان لما قررت أسيبك وغادر، ولو رجع بيا الزمن مئة مرة هرجع وأعيش خدام تحت رجليكي، مش هاخد خطوة واحدة ساعتها في القرار، والعمر في يوم هفكر أسافر وأسيبك تاني.